السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أتسمح لي بالدخول في الصف؟ نعم، تفضل بالدخول. لماذا تأخرت اليوم؟ تأخرت لأجل ازدحام المرور. طيب، واجلس على مكانك. أين كنت غائبا بالأمس يا مزمل؟ كنت مريضا بالأمس. بما أصبت؟ أصبت بالحمى الشديدة. شفاك الله شفاء كاملا. حسنا، اذهب واجلس على مكانك. وأين المراقب؟ هو ذهب إلى مكتب مدير. اذهب خلفه وناده بالفور. حسنا، سأحضره الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عفوا يا أستاذ، هذا طالب لا يتكلم بالعربية. سامحني اليوم يا أستاذ، لا تكرر مرة ثانية. افتحوا الكتب يا أولاد. افتحوا العربية للناشئين. اقرأ العبارة وترجم يا افتخار. عفوا يا أستاذ، ما طالعت اليوم. إذن أسمعني درس الأمس. معذرة يا أستاذ، ما حفظت الدرس الأمس لأن الكهرباء كانت منقطعة بالبارحة. اغرب عن وجهي وقم على مكانك. اليوم يكفي هذا القدر. انتهى الوقت. راجعوا ما درستم، وغدا سأسمع منكم الدرس. طيب يا أستاذ،